وعلى نياتكم ترزقون. واحدة من أكثر الجمل اللي أنا أؤمن فيها واللي قلبي يطمن لها. أنا أؤمن جدا بهذه الجملة واطمن لها. لما تكون نقي من داخلك الله سبحانه وتعالى راح يعطيك النور من حيث لا تعلم. تحبك الناس من دون سبب وتجيك مطالبك بدون لا تنطق فيها. ترى صاحب النية الطيبة يتمنى الخير للكل بدون استثناء، لأن سعادة الناس ما راح تاخذ من سعادتك، وغناهم ما راح ينقص من رزقك، وصحتهم ما راح توخر عافيتك، واجتماعهم ولمتهم بأحبابهم والله ما راح تفقدك أحبابك. دايما خلك الشخص اللي يملك النية الطيبة، والله سبحانه وتعالى راح يعطيك على قد نيتك وأكثر.